سلام، ساويت قطايف من الشكلين بهاي الخلطة الرهيبة من البانكيك. عن جد يا جماعة شوفوا الطريقة رح تدمنوها. بنفتح غطا علبة البانكيك بتلاقوا هذا الخليط جاهز. بتضيفوا المي كوب واحد لعند هذا الشخطة اللي موجودة وواضحة. بعدين بتبلشوا تديروا القنينة لحتى ما يضل بالأسفل أي تكتلات. وبالمقلاية العادية أو بجهاز البانكيك بتبلشوا تضيفوا الزيت، ونبلش نعمل الأقسام والحجم هذا الوسط. الكمية طلعت كتير وفيرة يا جماعة، والوصفة كتير ناجحة. أما الحشو المفضل لهاي الوصفة اللي هي قشطة الماسكربينة، بنحشو فيها القطايف بعد ما نساويه بهذا الشكل. شوفوا كيف رح يلزق معاكم بشكل كتير سريع وجيد. وبنحشو القطعة كلها، وبعدين بنزينها بالفستق الحلبي. كمان رح أجرب طريقة القلي ورح أخبركن رأيي وشو بنصحكن انه تقلوه ولا تخلوه هيك. اما القطر كمان جبته جاهز وحكيت عنه بفيديو سابق، موجود كمان بالليدل. كل المكونات هاي موجودة بالليدل. كمان قلي يا جماعة طلعت مقرمشة وكتير كتير طيبة عن جد يا جماعة. الشكلين طلعوا كتير كتير ظريفين، بنصحكن تجربوا هاي الوصفة. وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لي قلب و share حتى يستفاد الجميع، وسلام.